مع الشيف وفيق. deuxième recette باش نعملوا الحريره. الحريره. OK، الحريره. الشهيره. صحيت، الحريره الشهيرة اللي هي تجي شقان الفطر اللي موجودين حتى في المغرب، تمشي تعدى في اللنهجه، في اي حومه تلقى في قدام الدار تلقى صحفه الحريره وطرف الدقله والشبكيه العابر السبيل غاديك موجوده. c'est une c'est une عاده موجودة تلقاها في مراكش، في كازا، في البلايص الكل. ال base نتاعها ما في الحقيقه. صحيح. علاش ما نعملوهاش احنا؟ لا، فما quelques régions في ال sud، تطاوين وكل شيء، مازالوا عندهم في الحوم يخليوا يخرجوا الشوربة ولا الحصو وكل شيء والكسرة يحطوها. ما عندوش مثلا. يتعدى عابر سبيل على روحه. donc الحريره au lieu هي في عوض باش نستعملوا ال tomate râpée، خاطر normalement تعمل tomate râpée، باش نستعملوا la tomate pelée ال cubée نتاع سيكام الشمسية البنينه، va donner beaucoup de goût. donc ال démarrage نتاع شوربة الحريره نتاعنا شوية علوش ولا شوية دجاج بخصوص هكايا جويد، مع ال démarrage à froid بالبارد، نحطوا عليهم شوية كركم، نحطوا شوية بصل، شوية ثوم، نحطوا الكزبر والجنجبيل سكنجبير والقرفه. بالنسبة للحريره يتحطوا، والكركم، يتحطوا الكل مع بعضهم يتقلاو، ومن بعد ما يتقلاو الزيت مليح مليح، من بعد نزيدوا الطماطم سيكام ال cubée ونخليوها تتقلى مليح مليح، ونصبوا ال quantité نتاع الماء ونسيبوها تطيب على روحها. الحريره تنجم تحط فيها العدس، تنجم تحط فيها الحمص، تنجم تحط، فما شكون يحط فيها الخضرة مقصوصة شوي، ويخليها تطيب مليح مليح، ومن بعد تتنشى sur trois façons. التنشيه الاولانيه، فما شكون يعمل ياخذ طرف من الطماطم، jus نتاع طماطم سيكام، ال jus نتاع طماطم، OK، تحط تخلطهم مع بعض مع شوية نشا ولا شوية فرينه، تخدمهم الكل وتصبهم لك للشربه نتاعك وتخليها كيما الحساء، تخليه يطيب، يكمل الطياب نتاعو. مع سيكام تدلل مدام.